أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. ये काफिरीन आपको बताया था किसके नजदीक है, ये दूरी किसाई के नजदीक है, पूरे किसाई के लिए नहीं है, यानी अबुल हारिस के लिए नहीं है। من الله ذي المعارج يعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. ये यारुजु या के साथ है, सही है। فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. यौमइज़ मीम के ज़बर के साथ है, हफ्स में मीम के ज़ेर के साथ है। وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى. ये ताके पेश के साथ है, सही है, दो पेश के साथ। تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. ये हलुआ मनुआ ये जो ना याई नहीं है, ये याई नहीं है, ये तनवीन है, सही है ना, दो ज़बर है तो इधर माला नहीं होगा। الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين إن عذاب والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون
बिशहादतिहिम ये वाहिद के साथ है, बिशहादतिहिम जमा के साथ नहीं है, सही है। أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون इला नस्ब युफिज़ून नून के ज़बर और साद के सकून के साथ है। वलन